Hello, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Today we try it last lesson, okay? Lesson murakkabat, okay? And we keep previous lesson, okay? MashaAllah, tabarak wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف باء لام باء كاف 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 باء كاف باء كاف ألف كاف ألف باء كاف باء كاف يا ألف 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 يا ألف ألف ياسين ياسين نون سين تاسين تاسين تاجيم تاحا نون قا ياحا هاجيم ياميم باميم نون ميم آمين آمين بايا يا نون يا تايا تايا نون بلام تانون لام بايا لام يا تالام تالام نون بانون بانون نون تايانون يا تانون ثانون جيم حاء خاء حاء خاب جيم تاء تاحاتا يا جيم با خاتا تاء ها باتا يا ها تاها نون تاء ها يا ها باها ألف باها ميم دال دال جيم دال خا دال راء زاء جيم راء خا زاء. Previous lesson and next lesson we are trying all last, okay, and two lesson. Ra را را زا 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 يا را يا را يا را تا زا تا زا تا زا سين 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 شين شين شين
سين لام سين لام سين لام شين لام شين لام شين لام صاد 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 ضاد ضاد طاء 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 ظاء ظاء صاد باء صاد باء طاباء طاباء ضاد ألف ضاد ألف ضاء ألف ضاء ألف عين عين غين غين همزة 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 عين زاء عين زاء عين زاء غين راء غين راء غين راء صاد عين صاد عين ضاد غين ضاد غين باعين دال باعين دال طاغين دال طاغين دال همزة ألف همزة by face ألف همزة واو همزة by face واو همزة by face يا اوكي هاي همزة by shape ألف همزة by shape واو همزة by shape يا is أردو همزة بشكل ألف همزة بشكل واو همزة بشكل يا اوكي فا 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 قاف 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 واو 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 قاف واو قاف واو قاف واو فا واو فا واو فا واو فا قاف لام فا قاف لام فا قاف لام قاف فا لام قاف فا لام قاف فا لام يا فا يا فا يا فا ميم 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 حميم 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 لام لام ميم لام ميم آمين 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 ما شاء الله we are complete lesson number 2 مركبات all alphabets Arabic okay and very excited we are lesson number 3 and okay next video we are waiting for my next video wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh